السلام عليكم، معكم منذر من قناة Infinity Gaming، ورجعنا لكم مرة ثانية في لعبة Apex Legends. صراحة هذه اللعبة اعشقها موت، فخلونا اليوم ندخل واتمنى اني اكون من الاولين، يعني اولين ولا اوائل. عموما ما اعرف، حسني ما اعرف اسولف، لكن يلا شباب، انا صراحة اليوم بختار Pathfinder او Pathfinder. شباب اللي اريد اخبركم اني انا صراحة مبتدئ في هذه اللعبة، طبعا مبتدئ ما اعرف مبتدئ من زمان شباب، يعني والله ما اعرف متى بتعلم العب هذه اللعبة، لكن لكل الناس اللي تعرف تلعب هذه اللعبة رجاء ارجو انك انت ترسل لي طريقة التكنيك لاستطيع التغلب على الاعداء. احس اني متعلم عربي صراحة فصحى. طيب ايوه نزيد فيها. ايوه هذا this is me Pathfinder الرجل الآلي. شوف كيف هذا الأسطورة. ايوه جاك اللي هذا يقول لك نظام لحبوب. ايوه هذه تختفي، هذه تسوي لك شعوذة كذا، تكون قدامك وفجأة تختفي وتكون وراك. This is your squad، هذا هو فريقك. This is your champion. And this is your champion. أيوة. ما علينا نحن، ما علينا، احنا مستعدين. أيوة أنا ال Jump Master. I will not let you down man. ركزوا يا شباب. I saw someone, and I don't think they're selling cookies. We're selling cookies, huh? Where? Hey. هذا بنزلك هنا. والله شوف علينا هذا الشكل. شباب وين تريد تنزلوا؟ ايوه هنا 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 غاوي، هنا غاوي. ذا المكان دائما دائما ذا المكان هناك. ها؟ شباب يا طيبين وين رحتوا؟ او يا رجال، لا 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 لا، let's go time وحدك، انه الطيران time. يا عمي منظف هذا المكان. لا لا، الشردة نص المرقلة يا شباب، الشردة يا شباب. لا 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 لا، عم بيقتلوني، عم والله عم يبكسوني يا ولد. لا لا لا، ايوه ايوه ايوه، عم بستخبي والله، انا مش ولا حاجه. شباب ندور loot، ندور loot. انا عم اشوف. لا والله ما يصلحش. شباب شباب انمرضت والله. انا ال Jump Master شباب. هذا ال game مستحيل اذا ما طلعت الاول اكيد الثاني، اكيد. ايوه وين؟ لحظة شوي. Yo, what's up? What's up, nigga? Yo. لماذا لا يسمعني؟ Yo, yo, yo. Okay. Here we go. Copy that. Anyone listening? ايش ذا الضحكات؟ ويش فار انت؟ فار ولا ماوس؟ تعال. مضحك. ركز في اللعب حبيبي. ايوه ايوه، في زحمه يا ناس. ايش ذا؟ سفينه فضائيه ولا base؟ Drop the base. Okay فهمت. والله شباب انا احس ان هذا اللعب حالنا نحن. ايوه any enemies؟ ايوه الله عليك، شوفوا اللعب الاحترافي. ايوه شوف شوف شوف. Anyone here؟ Anyone here شباب؟ ايوه ركزوا، شوفوا اللعب، شوفوا اللعب. ايوه هذا شنو؟ شنو الكلام هذا؟ شباب احتاج الى ايوه شنو هذا؟ Yeah. Are you speak Thai? No speak Thai حبيبي. الشباب هذول من تايلاند. Speak Thai. อะไรอะไร كيف اشغل هذا؟ ما يشتغل. Hello. Yo. ليش ما يسمعوني؟ ها؟ الو. Placing an independent variable. Hello. Hello. ها؟ Hello. اي. Standard stock here. Level 3. Level 3. شباب، اوعدكم هذا ال game game انتصاري. شوفوا كيف تعلموا. Enemy spotted. ايوه، وين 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 وين؟ اسمع، ايوه، وين؟ جايلك جايلك يا قطة. وين وين؟ مع اني ما عندي سلاح لكن still. Let's go, let's go, fight. اها، فينهم؟ فين العيال دي؟ New kill. Placing gas trap. Gas trap ليه؟ Eyes on the new kill leader. وين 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 وين؟ اطلع لي. بص حضرتك. 1 minute until ايوه. Subject down. Reloading. هفاجئك. The ring's close. لا والله. Subject. Reloading. شيل عليه. 30 seconds left on the clock. اللي بعده اللي بعده. Myself. ايوه يا ولد. هذا مين، معانا ولا معاهم؟ ايوه، في واحد. العب يا معلم، العب يا معلم، العب. ويو. والله اني ما رحمتهم شباب، والله انه شوفوا كيف متدمج انا. Rock them and drop them. Drop them and برترينج. Giving my shields a recharge. والله والله انا حاس يا شباب، حاس ان الانتصار في يدي. ما اعرف كيف يدي، بس يعني ال game حاله شباب. والله اني شوف كيف Give my shields a recharge. شقيتهم كلهم. ايوه، لحظه لحظه، احتاج health. Giving my shields a recharge. Health يا ابني، health يا ابني، health يا ابني. شباب، انا ما عندي اسلحه على فكره، بس خبركم يعني. ايوه، triple take. Being delivered. ايوه، where is care package? Incoming care package. Where is the care package? ايوه، احتاجها. Box here. Hop up here. Hop up. Okay، لحظه شوي. لا! There's a new kill leader. Just Hostile another close. insect if you ask me. يا الحظ. لا، هذا ما يحتاج له مثبت. Look out, grenade. I suspect we will find something here. Give my shields a recharge. If you need me, I will be defending that location. Yes, I will be defended. شباب، انا احس نفسي يعني في اي لحظة، في اي لحظة. Placing gas. ايوه حبيبي، والله حبيبي، انا سوف استخبي حبيبي. Independent variable added. Recharging shields. Recharging shield. Variable added. شوفوا، ركزوا ركزوا معي شباب، شوفوا كيف اجيب لكم الانتصار، اجيب لكم انتصار ومروه. Shields. ايوه، شنو هذا؟ لا، ما بدي. Placing an independent variable. اللي عنده سلاح يروح يحارب، انا ما عندي سلاح، قلتم انتم. Spotted a subject right here. اهو اهو. I still see everything. ايوه، me too, I can still sees. ايوه، فين؟ خليه يطلع لي، ابغى يطلع شكل امه بس. شباب ركزوا. Deployed. شباب ركزوا انه Taking fire. Down range. Reloading. Breath. Give my shields a recharge. شيل شيل. The water bottle's My vision is clear. شباب لا ترحموا، روحوا له. Gas trap deployed. Give me a second. Recharging shield. وينه؟ وين؟ لا! ما هو جاي! Me now. Call me up. Round two. Beginning ring Recharging. countdown. جاي لي والله. والله جاي لي. هذا ما شايفني. I'm down. Need a medic. لا! لا! والله حرام! Look at that. I beat you. I beat you، ها؟ كان بعدها؟ حد باقي؟ لا، come on man، لكن at least يعني ها لعبنا لعب انتصاري. طيب يا شباب، وهذا كان حلقتي لليوم. اودعكم، وبصراحة انا استمتعت في اللعبه، وارجو انك انت اذا عجبك الفيديو اضغط like، واذا ما عجبك الفيديو اضغط like، على امل ان اراكم قريبا في هذه اللعبة مرة اخرى. سلام.